ها المنكر كيتمشى على رجليه. اجيو تشوفوا فين وصلت بينا الامور في هذه البلاد، اجيو تشوفوا الشناقه فين وصلت بهم الامور باش يطحنوا القدرة الشرائية للمواطن. قال لك بسبب كساد السوق فلاح ودكاله يقدمون محصول الطماطم على فل الماشيه. هذا الشيء اللي كيديروا باش ديما مطيشه تمشي نتايا للسوق تلقاها ب 10 دراهم ولا 15 درهم، مطيشه موجوده، الخير موجود، في بلاصة ما يعطيوها الدرويش باثمنه مناسبة هما كيلوحوها ولا كيعطيوها على فل الماشية باش انت كمواطن، باش حنا كمواطنين دراوش منين نمشيو للسوق نشريو مطيشه باثمنه خيالية. المشكل راه ماشي غير في الحكومة، المشكل فعلا كاين في الحكومة وكاين في المسؤولين الكبار في هذه البلاد. ولكن ما تنساوش بان كل واحد فيه اخنوش صغير اللي تعطاتو الفرصة واللي سمحات ليه الفرصة كيطحن خوه المواطن الدرويش. وعباد الله مطيشه ولات كتعطى للبقر باش يمشي يشريها واحد المواطن درويش بسيط ما عندوش يمشي يشريها باثمنه خيالية. لقاو دابا مطيشه موجودة في السوق، عطاوها للحيوانات، عطاوها للبقر باش حنا نشريوها باثمنه خيالية. السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة لجميع المغاربة داخل المغرب وخارجه، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هنا الأخ زكريا كيقول واحد الكارثة كبيرة زيد على الكوارث المستمرة. قال لك بسبب كساد السوق فلاحو دكالة كيقدموا المطيشة للعلف لصالح الماشية ديالهم. علاش هادشي؟ باش المواطن يشري مطيشة ب15 درهم، باش يشريها غالية. واش هاد الفلاحين داروا هادشي من ديتهم بريوسهم؟ اش قالت لهم؟ صافي داروا هادشي عبر تخطيط، كينفذوا تعليمات بالمقابل بطبيعة الحال. وكل شي هاد العصابات كلهم في ضد المواطن المستهلك، الضحية هو أكبر ضحية، لأن هادو ما كيخافوش الله، ما كيعرفوش، كيعرفوا غير الربح وصافي، كيعرفوا مصلحتهم الخاصة الشخصية. إذا هادو راه تابعين الحكومة، ماشي على الحكومة، عصابات بعضها فوق بعض، كلهم تحاماو ضد المواطن. المواطن كيتفرج في الماتشات وما مسوقش، وكيت اللي جات فيه الدقة، كيت اللي جات فيه الدقة، اللي ما عندوش مسكين اللي يجيبو خاوي واللي لعقه صافي. نسأل الله السلامة والعافية. والله العظيم ما بقى ما يعجب في هذه البلاد، وحق الله العظيم هذا هو الواقع. ومع ذلك نتمنى خير من الله سبحانه وتعالى الواحد القهار، حيت هادو ما كيعرفوا لا الله لا والو. هادو كلهم باغيين خدمة في المواطن المغربي، باغيين يقهروه. وشوف التحراميات كيديروا افعال ديال الاجرام، افعال اجراميه هادي، او كيعطيو العلف للبقر باش المواطن ما يشريش مطيشه رخيصة. ما كاينش هادشي في حتى شي بلاد، ما عمرك تشوف شي بلاد الا في هاد البلاد السعيدة بين قوسين. والسلام عليكم ورحمة الله.